السلام عليكم خوتي، اليوم رانا 15 ديسمبر 2025، رانا في سوق المواشي ولاية الجلفة. خوتي راح نعطيكم بعض الأسعار المواشي اليوم 15 ديسمبر 2025، يوم الاثنين، سوق ولاية الجلفة. راح نعطيكم بعض الأسعار المواشي خوتي. ال partage ال partage و les j'aime خوتي، ربي يحفظكم خوتي، ال partage و les j'aime، ربي يحفظكم. ياك شو معطوك في هذه؟ الله يبارك، هذه ربحت. ياك شو معطوك فيه هنا؟ 74. 74، الله يبارك. كي لك عطاونا 74، 74 اخوتي، كي لك عطاونا 74. خلاص خلاص. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. هذيك شو معطوك فيهم هذون؟ هذه 45 وهذه 64. هذه كي لك 45، الله يبارك، الله يبارك. وهذه؟ هذه 64. هذه 64، الله يبارك، الله يبارك، الله يجيب الصوت. الله يبارك. ياك شو معطوك فيها هذه؟ ها. شو معطوك فيها؟ 53 راه. ها قال لك 53، الله يبارك، الله يبارك. راه في 53، الله يجيب السوق. خوتي partage les j'aime، partage les j'aime. قال لك شو معطوك في هذه؟ 9 والو. قال لك 9. الكرة الكرة يا مطور. الله يبارك، قال لك عطوني فيها 9. عايد. قال لك عطوني فيها 9، الله يبارك، الله يبارك، قال لك عطوني فيها 9. يا السلام عليكم، شو معطوك في هذه؟ ها؟ 94. 94، الله يبارك، الله يبارك، عطوني فيها 94، ما شاء الله، الله يجيب الصوت ان شاء الله. فيك 94. الله يبارك. هذيك شو معطوك فيها هنا؟ 71، الله يبارك، الله يبارك. كيك عطوني 71، كيك عطوني 71، الله يبارك. شو معطوك فيها هنا؟ 62 هذا. 62، والله يبارك، الله يبارك. قال لك عطاوني 62، قال لك عطاوني 62، الله يبارك، الله يبارك. انت شو عطوك في هذه؟ ها؟ انا 20 مليون، 20 مليون. عطاوك فيها 20 مليون، ملي ان شاء الله تبيعها، ان شاء الله تبيعها ب 50 كاع ان شاء الله. قال لك شو عطوك في هذه؟ 31 ونص. 31 ونص، الله يبارك، 31 ونص، الله يبارك، يبارك، الله يبارك. يعطوني 31 ونص، 31 ونص، الله يبارك، الله يبارك. ياك شو معطوك في هذون؟ بعتهاش غافية 8. قال لك راه في 8. سكنت هنا ابي حلب. قال لك راه في 8، الله يبارك، الله يبارك. يا ربي يجيب السوق. سوى سوى سوى. لازم. صورنا. ها. صورنا. آه. انت ما صورناش. القلم بركي. القلم. الله الله يجيب السوق. خوتي partage partage، خوتي partage. ياك شو معطوك في هذون؟ 46. 46، الله يبارك، الله يبارك. قالك عطوني 46، ما شاء الله، الله يجيب السوق. كيف راهم هذون؟ 24. قالك 24 30، 24 30، 24 30، الله يجيب السوق. الله يبارك. راه فاره هذا المتتو. الله يبارك. كيف راه هذه؟ يا ربي. باب ربي قال لك، وهذيك؟ معاها بنت. معاها قال لك، يا ربي يصبر يصبر يصبر. برا اسمع. 65 ونص، 65 ونص، 65 ونص. ايش فانا مطلوب كذا؟ باعت شرات وباعت. شنو؟ قبل قال نص بعد. 38 38 38 38. خوتي partage الفيديو، ربي يحفظكم. راهو 38، ربي يجيب الصوت. فرام هذون فاه، الله يبارك، الله يبارك. ايش فرام هذون؟ الله يبارك، قال لك 7. الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله، قال لك 7. الله يجيب السوق ان شاء الله. وهذيك شو عطوك فيها؟ قال لك 73. الله يبارك، قال لك 73. الله يجيب السوق. صح. الله يبارك فيك. على الواجب انت ثاني راك لقيته ساهل. انا مش كيتساهل، عارفوا باللي حاضر اسود. قال لك شو عطوك هنا؟ 39 و 30. قال لك 39 30 39 30. الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله، قال لك 39 30. الله يجيب السوق. وهذوك شو عطوك هنا؟ هذوك 54. قال لك 54. الله يبارك، الله يبارك، الله يجيب السوق. عطوني 54 54، قال 54. لك شو عطوك في هذون؟ اخوي هذه وحدها. ها، الله يبارك، الله يبارك. شو عطوك فيها؟ هذه 51 وحدها. قال لك راه وحدها 51، وحدها 51. الله يجيب السوق. كش معطوك الخرفانة؟ ما قالها لي براحتي، جبت عليه من قبيل. ايه حق شنام، الله يعطيك. الله يبارك. لك ما عطوك هنا؟ باع باع. باع، الله يربح. الله يبارك، الله يبارك، ماشي بصحتك مزيان. لك ما عطوك هنا؟ باب ربي. الله يبارك، قال لك باب ربي. الله يجيب السوق. الله يبارك. الله يبارك، الله. قال لك شو عطوك هنا؟ 45. قال 45. الله يبارك. 45. قال لك عطوني 45. الله يجيب السوق. بيعوا هذا 45. قال 45، قال لك عطوني 45، قال لك عطوني 45. اللهم لك شو عطوك هذون؟ الله يبارك. شحال؟ الله يبارك. عطوك دي شحال؟ الله يبارك، الله يبارك. ربي 31، قال 31 31. الله يبارك، الله يجيب الصوت. الله يبارك، الله يبارك. الله يبارك، الله يبارك. هذيك ما عطوك فيها دي؟ قالك ما عطاوش. الله يجيب سوق. الله يبارك، الله يبارك. قالك ما عطاوك هنا؟ راه في ربعه وشريحه. روح الله يربح هذا القبر. قالك ربع. 45 معاك 100. كش ما عطاوك؟ 4 ملايين. قال لك 4 ملايين، قال لك 4 ملايين. الله يبارك، قال لك 4 ملايين، قال لك 4 ملايين.